اخوي دا يمسح بالقاعدة، يعني النظافة النظافة. باعوا، بعد ما كملناهن الثريات، وهاي الإنارة عندكم ال profile، باع عليها، بيها ثلاث حركات، شوفوها، off white فاتح وابيض، شوفوها، ابيض و profile، ثلاث حركات شباب، هاي قدامكم، شوفوها على حسب الاصول. وهذا صادق ابو هاشم، عاشت ايدك. هاي قدامكم، كملناها على حسب الاصول، واحنا بخدمتكم. هاي قدامكم نشرات ال LED، كملناها ثلاث حركات. هذا عندكم ال profile ابيض، هاي قدامكم على حسب الاصول، شغلناها. هاي شوفوا وش حالاتها. ذيك عندكم ثانية، هاي قدامكم، وعوهم، واحنا بالخدمة.